Coucou tout le monde، ان شاء الله تكون كامل بخير ومرحبا بكم في قناة بينوكا Cuisine. ودائما مع الوصفات السهله. راح نديرو هاد الوصفة نتاع الخبيزات المحشيين، توالم بزاف الصيف. حاجة سهلة بنينه بالبزاف، la pâte تاعها خفيفه. بلا ما نطولو نروحو مباشرة للمقادير وطريقه التحضير. Alors نبداو بسم الله ب la farce. الحاجة الاولى اللي نبدا بها اللي هي la sauce و la farce، يعني على حسب le goût تاع كل واحد. هنا جبت طنجره ولا تجيبوا مقلة، نحطوا فيها الزيت، نجيبوا طوماطيس تكون râpée ونجيبوا bon هنا la sauce كل واحد وكيفاه يديرها. انا ندير نخلط بارد في بارد، تجي سهلة وتجي بنينه. زدت هنايا مغرفه كبيرة نتاع tomate concentrée، زوج وريقات رند، les herbes de Provence، راح نزيد شوية زعتره وراح نزيدو شوية حرور، الملح، الثوم râpé ولا توم en poudre، هي من الاحسن توم râpé، ما توفرش عندي. وراح نديرو هنايا مغرفه نتاع سكر ولا morceau نتاع سكر، ونخلوها فوق نار هادية حتى تتخثر وتطيب. نروحو للعجين. Pour la pâte نديرو زوج كيسان كبار نتاع الفارينه، مغرفه كبيرة نتاع خميره الخبز، مغرفه كبيرة نتاع العسل. هنا انا دوبليت المقادير، بصح علاش راني نوريكم قد مقدار واحد اللي خرجكم ب5 ولا 6 خبيزات moyennes. زدت هنايا مغرفه حليب en poudre، لحظة ولا لحظه، الحليب المجفف تقدروا تستغنوا عليها، بصح تعطي بنه وخفية وتعطي une couleur شابه. وراح نزيدو 3 مغارف كبار نتاع الزيت. هنا قلت لكم انا دوبليت المقادير. وهنا عندي نص كاس نتاع الماء الدافي، هي على حسب النوعية نتاع الفارينه، قادرة تديها كاع كما قادرة تدي كتر. نبداو نلمو في هنا نسيت الملح، comme d'habitude نسيت الملح، درت مغرفه صغيرة نتاع الملح وبديت نلم في la pâte تاعنا حتى تولينا une pâte lisse، تكون طرية وشوية تتلاصق، شوية تتلصق هكاك. هنا راح ندير الزيت كما شفتوا، مش عارفه الفيديو كان يخف. Donc كي لميتها درت شوية زيت ودخلتها هكاك à peine، دخلت الزيت غير شوية à peine باش ما تلصقليش في ال bol، وغطيتها بال papier film وخليتها تريح. نعاود نقول لكم للامانة انا هنا دوبليت المقادير، اللي عطيت لكم المقادير تاع تقدروا تقولوا ست خبيزات، ست خبيزات moyennes، un plat. وهنايا نخلو la pâte تاعنا تتخمر، راكم تشوفوا دوبلات ال volume، يعني تخمرت غاية. راح نديغازيوها ونخرجوا هذاك التخمار هكاك. شوفوا كي ديروا الزيت ما تلصق لكمش في ال bol. نخرج لها هكاك الخمور، نديغازيوها ومن بعد نخليوها، نقسموها plutôt خبيزات الحجم اللي بغيتوه. المقادير اللي عطيتهولكم تعطيكم ست خبيزات، نفكركم parce que كي تشوفوا الفيديو راح تشوفوا بلي المقادير راح يكبروا. Donc هنا la farce قلت لكم راح ندير la sauce tomate، الفرماج درت à tartiner râpé، درت ثلاث انواع تاع الفرماج، درت الدجاج طايب، اسكالوب طيبتها تاني، تقدروا ديروا viande hachée، الزيتون. شوفوا la farce كيما تحبوا نتوما ديروا، تقدروا ديروا فريت مع الدجاج، فريت مع كيما تبغوا نتوما، تقدروا ديروا la sauce blanche. ايوا زدت الروز غليته وصفيته وغسلته وراح نزيده هكاك، تكون وجبة كاملة مكمولة وتشبع. كيما راكم تشوفوا درت الروز، راح نزيد la sauce tomate، تقدروا ديروا la sauce blanche، ومن بعد راح نزيد نديرو هاد الدجاج طيبته goût شاورما كيما موالف ندير la farce اللي موالف دايما نديرها، تقدروا ديروا اي حاجه. درت هنا fromage à tartiner، درت fromage râpé، درت هاد الفروماج، قلت لكم درت ثلاث انواع نتاع الفروماج هكا بالخبزه تشبع. ايوا ومن بعد تبلعوها بهذه الطريقة وتسقدوها هكا بيديكم وتحطوها في un plat، وال four تاعكم راه يسخن. نعاود معاكم هنايا الفيديو. شوفوا هنايا خليتها شوية تلصق باش la pâte تجيني خفيفة وما تجينيش قاصحه. نعاود درت الروز اللي تقدروا تعوضوه. قلت لكم بالبطاطا مفوره ولا بطاطا مقليه. راح نزيد la sauce tomate. شوفوا كيف طابت، شوفوا الطريقة سهلة بالبزاف، بارد في بارد وتجي بنينه. وراح ما نقليش انايا، ندير directement هكاك. Fromage à tartiner، fromage râpé، هاد les escalopes، وراح ندير شوية زيتون. ومن بعد راح نبلعو. هنا نسيت الزيتون، هي تقدروا ديروا الزيتون كما تقدروا تستغنوا عليه، وانا الزيتون راح نديره من الفوق، تسقدوها هكاك. ومن بعد هنا شوفوا هنايا ما توفرش عندي البيض، هي من الاحسن تطليوها بالبيض، ومن بعد ديروا شوية la sauce tomate، ومن بعد راح ديروا زيتون ولا fromage râpé من الفوق، كما تقدروا ديروها غير البيض من فوق وحده. انا قلت لكم بغيت الخبزة وحده تجي تشبع. وهنا الا ما درناش البيض، الا la pâte تكون رقيقه راح تنفتح لكم شوية، donc من الاحسن ديروا البيض هو الاول، ومن بعد la sauce tomate، ومن بعد فروماج ولا كيما حبيتو. وهاي ليكم طيبتهم، شعلت على 180 درجه مئوية، شعلت عليها من تحت كي حماروا الحواف، شعلت عليهم من الفوق. وهاي ليكم النتيجة. هنا شوفوا الخبزة راهي حامية، بالك راكم تشوفوا فيا نقطع فيها ونمخر. شوفوا جات بزاف بنينه، خبزه وحده راح تكهمك، donc مليحة بزاف للخرجه، تخرجيها معاك للبحر ولا للغابه، ولا ما تخرجي معاها غير une salade خفيفة و des boissons وهي فرات. وهي ليكم جات بزاف بنينه وخفيفة. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة، تهلاو في رواحكم، ونتلاقوا ان شاء الله في وصفه جديدة. ما تنساوش الاشتراك في القناة، هكا يوصلكم كامل جديد. Au revoir، وتهلاو في رواحكم. سلامه.